هذا الأستاذ الدكتور عبد الرحيم كان يلقي كلمته. والآن أدعو فضيلة الشيخ الدكتور محمد عبد الستار الجبالي عمران المحترم لإلقاء كلمته، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. فضيلة الأستاذ الدكتور شيخ الإسلام محمد طاهر القادري، فضيلة الأستاذ الدكتور رئيس الجامعة، السادة الضيوف، الأبناء الأعزاء من الطلاب والطالبات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني ويشرفني في هذا اليوم الطيب المبارك من شهر ربيع الأول، مولد سيد البشرية الذي أخرج الناس من ظلمات الجهل إلى نور الإيمان، وقاد السفينة الحائرة إلى بر الأمان. وأقول مع القائل: ومما زادني شرفاً وتيها وكدت بأخمصي أن أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا أحمد، وأن صيرت أحمد لي نبيا. فصلاة وسلاماً عليك يا رسول الله. وإذا كان من حسن الطالع أن نحتفل في هذا الشهر بمنقذ البشرية من ظلمات الجهل إلى نور الإيمان، فحري بنا أيضاً أن نحتفل في هذا اليوم الطيب المبارك بتخريج دفعة من طلاب جامعة المنهاج. هذه الدفعة المباركة بتخرجها قد أقامت الدليل على نفسها أنها وقد أصبحت مسؤولة أمام الله سبحانه وتعالى في نشر العلم الصحيح للبشرية قاطبة. وإذا كان النبي صلى الله عليه وسلم وهو الحريص على صالح المسلم في الدنيا والآخرة كما وصفه ربه بقوله: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فهو القائل أيضاً: من يرد الله به خيراً يفقهه في الدين. وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. وإذا
قد سبقني من أساتذتي الأجلاء الأعزاء ما لا أجد أن أتكلم فيه، إلا أنني أقتصر على توجيه رسائل قصيرة لأبنائنا من الطلاب والطالبات من الخريجين. فإذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول لزيد بن حارثة ذات يوم: كيف أصبحت يا زيد؟ فيقول: مؤمن حقا يا رسول الله. قال: وما حقيقة إيمانك؟ لكل قول دليل. قال: نظرت إلى الدنيا فعزفت نفسي عنها، أي أعرضت وابتعدت، حتى استوى عندي حجرها وذهبها، فأسهرت ليلي في طاعة الله تبارك وتعالى، وأظمأت نهاري في الصوم، وقليل حقير كل ما أنا فيه، وكأني أنظر إلى عرش ربي بارزا، وأهل الجنة يتسابقون وأهل النار يتباكون. فقال صلى الله عليه وسلم: من سره أن ينظر إلى من نور الله له قلبه فلينظر إلى حارسه. والشيء بالشيء يذكر. ها نحن اليوم نقيم الحجة على خريجي هذه المنظمة المباركة، فهل يا ترى هم على قدر المسؤولية؟ أظن كذلك أنهم على قدر المسؤولية، ولم لا؟ ولأن رئيس هذه المنظمة هو فضيلة شيخ الإسلام محمد طاهر القادري، متعه الله بالصحة والعافية وطول العمر. إذن طالما أقمنا على أنفسنا الحجة باستلام تلك الشهادات المعبرة على الحصول على درجات عالية في العلم، فليعلم كل منا أنه مسؤول أمام الله، خاصة من الخريجين، لا سيما الخريجين من كلية الشريعة وأصول الدين والعلوم الإسلامية، ليعلموا أنهم مسؤولون أمام الله وموقوفون. ومن علم أنه موقوف فليعلم أنه مسؤول، ومن علم أنه مسؤول فليعد للسؤال جواباً من الآن. والجواب أيها الإخوة الأحباب يتحقق في قول الله تبارك وتعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. كما أريد أن أهمس في أذهان أبنائي من الطلاب والطالبات
الذين شرفوا بالتخرج ويتسلمون العمل الميداني ليعلموا أن الكلمة أمانة، ومن ثم فعليهم أن يتحروها جيداً وأن يتحققوا منها وأن يتثبتوا فيها، لأن الحق تبارك وتعالى قد مثل للكلمة الطيبة بالشجرة الطيبة، ومثل بالكلمة الخبيثة بالشجرة الخبيثة. لذلك يجب علينا أن نتحقق الكلمة التي تبني ولا تهدم، تعمر ولا تخرب، تجمع ولا تفرق. هذه الكلمة التي قد يتهاون الواحد منا بها قد تكون سبباً قوياً في أنه يحشر مع النبيين والصديقين والشهداء، والكلمة الأخرى قد تكون سبباً في أنه يهوى بها إلى دركات الهالكين، مصداقاً لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن العبد ليتكلم بالكلمة لا يلقي لها بالاً يرفعه الله بها درجات في الجنة، وإن العبد ليتكلم بالكلمة من سخط الله لا يلقي لها بالاً يهوى بها في نار جهنم، والعياذ بالله. أمر آخر أريد أن أهمس به في أذن أبنائي وبناتي من الخريجين، وهو الإخلاص في العمل لله سبحانه وتعالى، مصداقاً لوصية النبي صلى الله عليه وسلم للبشرية قاطبة: أوصاني ربي بالإخلاص في السر والعلانية، والعدل في الرضا والغضب، والقصد في الغنى والفقر، وأن أعفو عمن ظلمني وأصل من قطعني، وأن يكون صمتي فكرا ونطقي ذكرا. والإخلاص أيها الإخوة الأحباب إذا ما تحلى به المسلم فإنه سيكون مع المؤمنين، امتثالاً لقول الحق تبارك وتعالى: إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجراً عظيماً. بالإخلاص أيها الإخوة الأحباب يكون المسلم منفذاً لما أمر به صلى الله عليه وسلم: قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصاً له الدين. والحقيقة أن الإخلاص هذا أمر غاية في الأهمية، لذلك عبر عنه العلماء بأنه ما لا يكتبه الملكان ولا يفسده الشيطان ولا يطلع عليه الإنسان. كما انتهى الفقهاء جميعاً على أنه لا قيمة لأي عمل مهما كان قدره عند من أداه طالما لم يتحلى هذا العمل بالإخلاص لله تبارك وتعالى. وأصدق دليل على ذلك فيما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم: إن أول ما يقضى عليه ويدخل النار رجل قرأ القرآن وتعلم العلم، لكنه قرأه
ليقال قارئ وقد قيل، وتعلم العلم ليقال عالم وقد قيل، ثم يؤمر ويسحب به على وجهه ويلقى في النار. أيها الإخوة الأحباب، في ختام كلمتي أشكر القائمين على هذا الحفل المبارك، وأشكرهم بصفة خاصة على تلك الدعوة المباركة لنا من مصر إلى دولة باكستان الحبيبة. وأخص بالشكر سعادة الأستاذ الدكتور شيخ الإسلام محمد طاهر القادري، رئيس منظمة القرآن منهاج القرآن العالمية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.